الشنطة. أنا كنت زعلانة من حالي لأني شكيت فيكي وقسيت عليكي، بس أنا هلأ مجروحة أكثر لأنه أنت طلعتي عملتيها. طلع شكي بمحله، كيف قدرتي تعملي فيي هيك ابتسام؟ لكيف؟ 500,000 دولار بغر اللي ما بينغر زهرة. أنا قلت يمكن ربي عم بيعوضني عن الأيام اللي مرقت فيها، وأكيد المصاري بخلوني سافر على أستراليا فتش على فارس وقول له أمنت لك مستقبلك. ليش هو وينه فارس؟ عم بتأمني له مستقبله وهو بآخر معمر الله، وأنا عم بتدمري لي مستقبلي؟ معك حق، كرمال هيك عشرة العمر هي اللي وقفتني عن كل شيء. زهرة، خدي المصريات، هودي حقك، وأنا رح أبقى حدك كل العمر.